عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين. فأرجو منكم اليوم بهذه الحلقة أن تسووا لايك والاشتراك في القناة وضغط الجرس ليوصلكم كل جديد. واليوم معنا حلقة الأناشيد. وكن راضيا لا تسخطن لشدة كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. إذا المرء لن يرضى بما ربه وهب فلن يغنيه مال وإن زاد من كتب. وكن راضيا ترضي الإله بأمره فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا ذانيات خطوفها ومنبع حيرات يفيض وقد نضى. سلام وإحسان وصبر وجيرات وأفعال خير تستزاد بها الرتب. وإحسان ظن بالإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأذب. وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب. فتلك معاني الخير خط بها الأدب.